السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني الطلبة أخواتي الطالبات، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نشوفوا فيه الفقرة ما قبل الأخيرة في هذا الشابتر إن شاء الله. وصلنا اللي غادي نتعرفوا عليها لو سو إسباس أونجوندري. يعني شنو هو سو إسباس أونجوندري؟ عندنا أول حاجة تيوريم، قالك توت انترسيكسيون دو سو دي دو sous-espace vectoriel de E est un sous-espace vectoriel de E. يعني شنو معنيت هاد التيوريم؟ نشرحوها هنا. لانترسيكسيون مثلا إلا عندنا اف sous-espace vectoriel de E، sous-espace vectoriel de E، وعندنا جي نفس الشيء sous-espace vectoriel de E امبليك شنو كيعني هادشي؟ أن اف انتر جي est un sous-espace vectoriel de E. هادي هي المعنى ديالها. ولا كانوا ثلاثة نفس الشيء، كانوا أربعة نفس الشيء، كانوا 10 نفس الشيء، مهم أيا كان هذا العدد. عندنا هنا أيضا واحد الرومارك، لا غينيون دو sous-espace vectoriel de E n'est pas toujours un sous-espace vectoriel. بالنسبة لا غينيون يعني إلا كانت هذه sous-espace vectoriel وهذه sous-espace vectoriel، لا يعني أن F إنيون جي ماشي بالضرورة تكون sous-espace vectoriel. تقدر تكون تقدر ما تكونش، المهم انت ما تقدرش تحكم حتى تبينها. الا قالوك بينها ديك الساعه غتبين، ولا قالوك واش هي ولا ماشي هي راه ما تقدرش تقول النيشان هي، خصك ضروري تبين. ولكن هنا الا كانوا بجوج سوز سباس فيكتوريال وقالك الانترسيكسيون واش سوز سباس، مباشره غتقول له سوز سباس فيكتوريال، لا ما تصدع راسك تبين. ناخذ دابا بروبوزيسيون. عندنا واحد البروبوزيسيون من هنا، قالك سوا ا هي واحد لونسومبل اي ان اي 2 une famille de vecteurs de E. La famille de vecteurs de E. Quelque l'ensemble de toutes les combinaisons linéaires. يعني l'ensemble واحد l'ensemble اللي كتجمع لنا toutes les combinaisons linéaires، جميع les combinaisons linéaires des vecteurs UI اللي كتكون من UI est un sous-espace vectoriel de E. هو sous-espace vectoriel de E. شنو كنسميه؟ on appelle le sous-espace vectoriel engendré par A et on le note par vect de A. يعني l'ensemble de toutes les combinaisons linéaires، المجموعة اللي كتجمع لنا جميع les combinaisons linéaires ديال les vecteurs UI هو sous-espace vectoriel de E، كنسميوه sous-espace engendré par A، ياك كيتسمى sous-espace engendré par A، وكنكتبو vect de A. ملي كنكتب vect de A عرف بلي sous-espace engendré par A اللي هو l'ensemble de toutes les combinaisons linéaires du vecteur UI. Autrement dit، شنو كنقولو؟ فيكت ديال U1 U2 jusqu'à UP اللي هي فيكت دو A، حيت A كتساوي لنا U1 U2 هي l'ensemble de toutes les combinaisons linéaires. هادشي يعني combinaison linéaire تكتب على لا somme دي I alpha I UI tel que alpha I appartient à R. هادي هي الكومبينيزون لينيير، يعني l'ensemble ديالهم. عندنا واحد الرومارك تانية هنا، لا فاميل A qui تساوي لنا U1 jusqu'à UP est une famille génératrice de vecteurs de A. Famille génératrice de vecteurs، يعني d'après la définition parce que A كتنتمي لهاد l'ensemble automatiquement est une famille génératrice. علاش فاميل جينيراتريس؟ لان شنو هي فاميل جينيراتريس؟ فاميل جينيراتريس كما سبقنا وشفنا في الفيديو اللي سبقنا وحطيناهم، هي انها خصها تكون كتكتب على شكل كومبينيزون لينيير، وهادشي اللي عندنا هنا لونسومبل دي كومبينيزون لينيير. ناخدو دابا واحد البروبوزيسيون واحده اخرى، قالك فيكت دو ا اي لانترسيكسيون دو تو لي سوز اسباس فيكتوريال دو او كونتونون ا. شنو هي الفيكت دو ا؟ هو لانترسيكسيون ديال توت لي سوز اسباس فيكتوريال دو او كونتونون ا. يعني مثلا الا كان اف سوز اسباس فيكتوريال دو او، جي سوز اسباس فيكتوريال دو او، ك سوز اسباس فيكتوريال دو او، بحيث A inclus dans F et A inclus dans G et A inclus dans K، فالانترسيكسيون ديال F G K هو كيساوي لنا الفيكت دو A، يعني جميع ديالهم اللي كيحتويو على A سوز اسباس فيكتوريال اللي كيحتويو اللي من داخل ديالهم غنلقاو A، l'intérsection ديالهم هو le vecteur de A. Il est également le plus petit
لو بلو بوتي سوز اسباس فيكتوريال دو او كونتونون ا. شنو معنيتها؟ هو اصغر سوز اسباس فيكتوريال اللي كيتكون كيضمن ا من داخل ديالو ا. يعني مثلا الا كان ك سوز اسباس فيكتوريال دو او بحيث تيل كو ا انكلي دون ك، ياك ا انكلي دون ك، فهذا يعني ان لو فيكت دو ا راه انكلي دون ك. علاش؟ حيت هي سوز اسباس فيكتوريال كو كونتينون ا. داكوغ، هذه هي الصغيره فيهم لي سوز اسباس فيكتوريال، هذا هو الصغير فيهم كاع اللي كيحتوي على. هذا هو المعنى ديال هاد البروبوزيسيون. غادي نشوفو ليكزومبل. قالك دون ار كاري ديتيرمينون ا est égal فيكت ديال 1 0 موان 2 1. غادي نحددو هاد ا شنو هي، وهاد لونسومبل هادي اللي هي لو فيكت ديال 1 0 اي 1 موان 2. باش نحدوها غادي ناخدو واحد اكس كينتمي لهاد ا، وغادي نشوفو شنو غنلقاو فيه. الوغ x كينتمي ل a si et seulement si il existe alpha et beta appartiennent à R tel que x est égal alpha 1 0 plus beta moins 2 1. يعني هادشي على حساب ديفينيسيون ديال الفيكت دو a. si et seulement si كاين واحد جوج ديال لي نومبر الفا اي بيتا من R، بحيث غادي نشرو هادي فقط، يعني غادي ندخلو الفا هنا وغندخلو بيتا هنا وغنجمعوهم. اختصرنا المرحلة. دونك a شنو كتساوي هنا؟ تلك اكس كيساوي، ياك. دونك ا هي هاد المجموعة هادي، بحيث الفا و بيتا كينتميو لار. دابا غادي نمشيو نكمل. دابا لقينا هاد ا، غادي نزيدو مازال غادي نفصلو في هاد ا ونحدوها شكون هي بالضبط. لا فاميل، هاد لا فاميل هادي 0 موان 2 1 اي ليبر. علاش؟ ساهل اننا دونك غادي تشوفوا علاش ليبر. تبينو تاخدو الفا كيما خدينا هنا، يعني الفا بيتا، ياك. هادي كتساوي 0 هادي كتساوي 0، يعني بيتا كتساوي 0، بالتالي الفا موان دو بيتا راه اوتوماتيكمون كتساوي 0. دونك مباشرة دونك ايت اون باز دو ا. قلنا جينيراتريس، ياك. جينيراتريس حيت كتكون من لي الفيكت على حسب الديفينيسيون ديالها، يعني راها ضروري غتكون جينيراتريس. هادي جينيراتريس ليبر، دونك ايت اون باز. الوغ ديمونسيون دو ا كيساوي جوج، حيت عندنا جوج ديال لي فيكتور. اور ا ايت اون سوز اسباس فيكتوريال دو ار كاري، ولكن عندنا ايضا ا ايت ان سوز اسباس فيكتوريال دو ار كاري، حيت عنده جوج ديال لي فيكتور. دونك سوز اسباس فيكتوريال دو ار كاري كي على ميم ديمونسيون دو ار كاري، عنده نفس ديمونسيون ديال ار كاري. ديمونسيون دو ا كيساوي 2 و ديمونسيون ديال ار كاري كيساوي ايضا 2. دونك حسب لو تيوريم بارتي 8، نرجعو ليها واحد التيوريم شفناها بارتي 8، ا كتساوي ار كاري. الى عندهم نفس الديمونسيون و ا سوز اسباس فيكتوريال، دونك اوتوماتيكمون ا ايتيغال ار كاري. الوغ هنا عندنا واحد ليكزيرسيس غادي نخليه لكم، ما غاديش نديرو التصحيح ديالو دابا هنا في هذا الفيديو. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاولو نخدموه. قالك سوا اف لونسومبل اكس ايكغيك زد تيل كو 3 اكس زائد ايكغيك ناقص زد كتساوي 0. قالك مونطري كو اف ايت ان سوز اسباس فيكتوريال دو ار 3 اي دوني اون باز اي كالكولي سا ديمونسيون، يعني مونطري بلي هذا سوز اسباس فيكتوريال ديال ار 3 وعطينا الباز ديالو وكالكولي الديمونسيون ديالو. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نديرو التصحيح ديالو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اللي ما فهمش شي حاجه دائما كنقولها ونعاودها في لي كومونتير. مرحبا.